سمير الوافي اليوم جلسه الاستئناف نتاعو، واذا كانت صارت جلسه، لانه فما اضراب نتاع القضاة، لكن يقولوا البارح روضة قرافي معنا تقول فما جلسات المستعجله باش تمر. justement، هل ان شاء الله يعتبروها مستعجلة ينظر فيها، وان شاء الله يخرج سمير وافي، لانه فما شكون عملها الحكايه، وانا قريتها في نسخه من محضر بحث، معناتها قال انا عملتها باش نخرج سمير وافي من قناة الحوار. ان شاء الله يخرج ويلقى بلاصته في قناة الحوار. تقصد في معز بن غربي؟ انا قريتها في محضر بحث، ايه، معناتها واحد قال ان شاء الله نحب نخرج سمير وافي من قناة الحوار. احنا في قناة الحوار اتفقنا، قلنا سمير وافي بلاصته تستنى فيه. طبعا مع احترام ال procédure القضائي اللي نعتبره تنجم قضية تتواصل على روحها ويقعد سمير وافي برا. buzz في ال matinale نتاع الاذاعة الوطنيه، نوفل الورتاني صرح كونه قرا محضر البحث واللي يقول فيه معز بن غربية عملت هذا الكل. مع العلم اني ما جبتش اسم معز بن غربية. انا قلت معز بن غربية، انت تقصد فيه، انا وضحت للعباد. فنوفل هو كما قالش الاسم، هو قصد فقط، انا قلت الاسم، يقول كونه معز بن غربية عمل هذه العملية على اساس باش يخرج سمير الوافي. تو سامحني، انا ما قلتش معز بن غربية، كان ما جيش لوج على ال buzz راك ما قلتوش.